عزيز عليا انت قول لي واش ما حلمتيش شي نهار تيكون عندك هذا عرفتي البوفوار؟ ما كرهت يكون عندي هذا البوفوار انا ندير كلشي ناس. On va commencer. Je vais programmer la fréquence ديال العقل ديالها على الفريكونس ديال العقل ديالك. Alors attention. غمضوا عينيكم بجوج. غمض عينيك هنا. C'est très bien. Alors attention ولكن هادشي مومونطاني ما تفرحش بزاف. Alors attention. 1 2 3 حلي عينيك هنا. حل عينيك يا هشام. Très bien. غادي نبغيك دوري بحال هكا. سا هشام جي بحال هكا. هشام خصك تكون سيريو. سيريو لا صافي. ديك تشوف هذه ليبنوسيزور كتكون بحال هكا. باش Très bien. غادي تقربي عندها بشويه. شوفي هنا شوفي هنا مزيان. هنا. Très bien. فيكسي هنا فيكسي هنا ودفع عندي فيكسي هنا. Très bien. Hop là. واو ناري زيد. اجي هاد البوفوار باش تعرف انه داز غير بيناتكم تقدر تجرب هنا ما غادي يصدق والو. حاول انك تقول له نعس. زيد عندي سي امبوسيبل ما قف هنا. يوقع والو لان ما كاينش لا كونيكسيون. شوف فيا كاينش هنا. لا كونيكسيون. شوف السما شوف السما فيكسي يديا هيا جاي عندك وانا ألو. جاي وانت كتنعس كاين وانا والو. جاي وانت كتنعس وانا جاي وانت كتنعس نعس ونعس عطيه والو. الطريقه الوحيده هذا هو انه يفيكسي يدي لان لو مانيسيزم كاين بيني وبينه. اتونسيون 1 2 3 عس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو. هنا فيكسي يدي يديك هنا 1 2 3 عس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو دو ميوز اون ميو. اتونسيون هنا علي راسك الفوق 1 2 3 نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو دو ميوز اون ميو. تري بيان كان ديتوندو قرب واحد شويه لهنا على راسك بحال هكا 1 2 et 3 نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو. هنا يديك لتحت كتجبد لعندي très bien نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو دو ميوز اون ميو. très bien قرب عندي لهنا très bien جمع رجلك مع بعضياتهم تنفس مزيان اي نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو. صافا علي راسك بحال هكا سي تري تري رابيد 1 2 نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو. الوغ اتونسيون يديك هنا علي راسك بحال هكا اي اتونسيون نعس كان ديتوندو ريلاكسي كتزيد تروف داك ليتا دو بلوز اون بلو دو ميوز اون ميو. صافا اجي لهنا تبعني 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 رجلك كيبداو يتسخوا نعس كان ديتوندو ريلاكسي. واو الوغ اتونسيون هاد الناس اللي هنا ناعسين معنا هنا غادي نبروغراميوهم. غادي نبروغراميو Très علاش؟ bien. غادي نبروغراميو انهم او كونت دو 3 ملي غادي ينوضوا لعندي اي حاجه اللي غادي نطلبها منهم غادي يبداو يعيشوها بحال الواقع. D'accord. الوغ اتونسيون غادي يلا. نبداو لي بيرسون اللي ناعسين في الارض اي حاجه اللي غادي نطلبها منكم من هنا الفوق غادي تولي اون رياليتي غادي تولي هي الحقيقه ديالكم اللي غادي تعيشوها. الوغ اتونسيون كونت دو 3 غادي تفيقوا بروغرامي على هذه الفكره 1 2 et 3 فيقوا نوضوا نوضوا فيقنا فيقنا وقفوا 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 يديك هنا وقف هنا et وقف هنا. Alors attention, au compte de 3, ce qu'on appelle l'hypnose à distance, من البعد. فيكسي يدي هنا، au compte de 3 غادي تنعسوا profondément l'équipe بلا ما تطيحوا غادي تبقاو شادين l'équilibre ديالكم. غادي تنعسوا profondément, très profondément. Très bien, alors attention. Avec le 1, عينيكم كيبداو يسقالوا avec le 2. نفس مزيان avec le 3. نعس calme, détendu, relaxé كتزيدوا تدخلوا في ديك l'état de plus en plus, de mieux en mieux. Très bien, calme, détendu et relaxé. Alors attention. Alors attention. الناس اللي كيسمعوا الصوت ديالي اللي عندهم لا كونيكسيون معايا وكونت دو 3 غادي تكونوا في واحد الدار. وهاد الدار قديمه فيها دي فونتوم فيها اشباح. الوغ اتونسيون تحرك تحرك في داك الدار اكتشف داك الدار تحرك اكتشف داك الدار تري بيان تحرك اكتشف داك الدار. هنا العينين محلولين انها سومنومبول عينيها محلولين وكتشوف داك الدار. الوغ اتونسيون وكونت دو 3 توجور لي زيو فيرمي غادي يجي عندكم ان فونتوم وداك لو فونتوم غادي يدخل فيكم كيقرب لعندكم اي كونت دو 3 غادي يدخل فيكم افيك لو 1 كيقرب افيك لو 2 كيدخل اي افيك لو 3 ديك لو فونتوم اللي يدخل فيكم فونتوم مايكل جاكسون وغادي توليو مايكل جاكسون بالحركات ديالو بالشخصيه ديالو 1 2 3 وكتشوفوا مايكل جاكسون هاي مايكل جاكسون ميدامز اي مسيو. هنا العينين محلولين سومنومبول الي تري بيان قربوا هنا في الوسط اتونسيون ça va commencer. هنا شحال ديال مايكل جاكسون 1 2 هاي هاي لا مايكل جاكسون شحال ديال مايكل جاكسون. très bien très bien
Et ça s'arrête maintenant. Toujours les yeux fermés. Calme, détendu. كتغمضوا عينيكم. Calme, détendu, relaxé. وديما في ذاك الدار كيجي واحد الفونتوم واحد اخر، واحد الفونتوم غليظ كيقرب لعندكم. هذاك الفونتوم ديال واحد الشخصيه اللي مازال عايشه، هو بسي اللي كيغني غانغنام ستايل، وغادي تشوفهم كلهم غادي يوليو بسي ديال غانغنام ستايل. افيك لو 1 كيقرب عندكم، افيك لو 2 et avec le 3 كتدخل فيكم غانغنام ستايل. et on bouge, très bien, on bouge هنا, très bien, et on bouge, très bien, attention, Gangnam Style, mesdames et messieurs. Yes, nice. Et attention, au compte de 3, ça s'arrête. Et on se réveille avec le 1, le 2 et le 3. Féro, calme, détendu. Relaxé, mesdames et messieurs. يا سلام تبارك الله عليكم وشكرا للجمهور تبارك الله عليكم